بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أنت لنا كهف وغوث ومعين. عجل برفع ما نزل، أنت رحيم لم تزل. من غيرك عز وجل ولاطف بالعالمين. رب اكفنا شر العدا وخذهم وبددا، واجعلهم لنا فدا وعبرة للناظرين. يا رب شتت شملهم، يا رب فرق جمعهم، يا رب قلل عدهم واجعلهم في الغابرين. ولا تبلغهم مراد ونارهم تصبح رماد. بكافها يا عين صاد، في الحال ولوا خائبين. وشر كل ماكر وخائن وغادر وعاين وساحر، وشر كل المؤذين. من معتد وغاصب ومفتر وكاذب وفاجر وعائب وحاسد والشامتين. يا ربنا يا ربنا يا ذا البهاء وذا السنا وذا العطا وذا الغنى، أنت مجيب السائلين. يسر لنا أمورنا واشرح لنا صدورنا واستر لنا عيوبنا، فأنت بالستر قمين. واغفر لنا ذنوبنا وكل ذنب عندنا، أنت وامن بتوبة لنا حبيب التائبين. بجاه سيدنا الرسول والحسنين والبتول والمرتضى بالفحول، وجاه جبريل الأمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، وتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات. واغفر لوالدينا رب ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع آمين. رب أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله والصحب عداد طش الصحب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في
رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أنت لنا كهف وغوث ومعين. عجل برفع ما نزل أنت رحيم لم تزل. من غيرك عز وجل ولطف بالعالمين. رب اكفنا شر العدا وخذهم وبددا واجعلهم لنا فدا وعبرة للناظرين. يا رب شتت شملهم يا رب فرق جمعهم يا رب قلل عدهم واجعلهم في الغابرين. ولا تبلغهم مراد ونارهم تصبح رماد. بكافها يا عين صاد في الحال ولو خائبين. وشر كل ماكر وخائن وغادر وعاين وساحر وشر كل المؤذين من معتد وغاصب ومفتر وكاذب وفاجر وعائب وحاسد والشامتين. يا ربنا يا ربنا يا ذا البهاء وذا السناء وذا العطاء وذا الغنى أنت مجيب السائلين. يسر لنا أمورنا واشرح لنا صدورنا واستر لنا عيوبنا فأنت بالستر قمين. واغفر لنا ذنوبنا وكل ذنب عندنا أنت وامن بتوبة لنا حبيب التائبين. بجاه سيدنا الرسول والحسنين والبتول والمرتضى بالفحول وجاه جبريل الأمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا. وتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات. واغفر لوالدينا رب ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين. رب أسمع
فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته